جلست. خبل الوادي انشفونا قلب الدنيا كيف ابو نعام هاب الله شلون كان خبطه نفتح صالون بالشيراتون شاشن يا ابويا كان صبغويا يا ويلي يا ويلي توصلوا. كانت عايزه التمت كملت هالشكل كملت. السلاح الذي تجمع في مدينة الفلوجة سلاحا كبيرا وحديثا وضخما يكفي لاحتلال بغداد، وأقولها بصراحة. يا علوان يا كذاب، يا علوان يا كذاب، علوان انت هواية تكذب، كل كذبة ولا اللخ ترتب، يمتى من هالكذب تتوب يا كذاب، يا كذاب، يا علوان يا كذاب. وتنقف اعقل لك لا تتوقف وتبقى تبوس اليدين، لك علوان يا كذاب، لك علوان. انا من احبك تحب كل جروحه وياك سوي. حزب الدعوة متخلف، عشيرة بائسة تافهة تعبانة، لا عندها لا دين ولا أخلاق. لك عريدي. كانت عايزة التمت كملت هالشكل كملت، نوب الغش وصل للجاي، إذا ما كون جارة ما يخدرونه، إذا ما كون جارة ما يخدرونه. الأحوال فتح القهوة حسبان الشغل يسوى، طعمت الماء يجدد. لا دين ولا أخلاق. كانت عايزة التمت كملت هالشكل كملت. حيدر العبادي يعني مسؤولة، أغبى واحد في حلقة حزبية. الناس نجحت، بالعكس هذا توسع، هذا مو انغلاق، غير انغلاق، لأن انغلاق على وضعه وعلى كذا هذا ما يعتبر نجاح، يعتبر النجاحي أكبر من ذلك. شيء طاخ أزرق، شيء أزرق طاخ، شنها؟ بانيايا. كانت عايزة التمت لو قاتل 200 هذا همبل همبل همبل، لا ذاك مو همبل مو همبل مو همبل. ايش قد همبل معود ابطل، معود ابطل يا عمي، ايش قد تخبل تسوي الحبة بقيت نكبه بقيت نكبه، ايش قد تخبل ايش قد تهمبل معود ابطل، معود ابطل يا عيني، ايش قد تخبل تسوي الحبة بقيت نكبه بقيت نكبه، ايش قد تخبل صرت ترنتي. ما ننطيها لل الله ناخذها، ما ننطيها لل الله ناخذها، ما ننطيها لل الله ناخذها وناخذها، ما ننطيها ما ننطيها ما ننطيها لهؤلاء. لا نشوف الموت ما ننطيها، بروح فيها وعالفيلم خليها، لا نشوف الموت ما ننطيها، بروح فيها وعالفيلم خليها. ما ننتهي فوق بيها وشوف صلاة الزلم بنيدي حسيوف ابد ما تنفلم. لم يعد كافيا لإعمار البصرة أن يخصص لها بترو دولار أو دولار واحد لكل برميل من النفط. يجب أن تكون النسبة لا تقل عن 5 دولارات. أنا متدين. 5 دولارات. أنا متدين. 5 دولارات. أنا متدين. 5 دولارات. لا تحلفين يا الحبابة، جابك عالصدق يا يابا، جابك عالصدق يا يابا، جابك عالصدق.